عبدو، عم عبدو، وين عم عبدو؟ شرق والباس. اوف الله يندقمك، ما عندك شيء معه، ماشي زعل سمي. الا كنت اشتيك بمشروع. جني شلك، ان ذبحني على ماك سكنت. والله صدقك لو ما شلوني الجن ما طلعت فوق حقك الباص، الناس جالسين يطلبوا الله وانا اتمفرغ. وانت سير اطلب الله، ان ما تشتي، تشتي افتح لك بقاله داخل الباص. يا عم عبدو كنت تشتي اربي حقك، بس انت ما حد ينفعك. اتربحني، كسكس، كسكس، يعني على فكره انا ثاني واحد على مستوى اليمن افهم في الارباح. يرحم امك، قل لي ما هو المشروع؟ لا يا عم عبدو انا شفت بحقك الخانه حق الباص عصاره يد وسكر، قلت نعمل انا وانت مشروع وانا وانت النص بالنص. يا سلام، النص بالنص. طيب بالنسبه للارباح كم حيكون نصيبي؟ يا عم عبدو لا تتشرط، مشي حالك، السوق تعبان تعبان.